تقاسم، صحة، معرفة، توعية. السلام عليكم. اليوم راح نتكلم عن مرض من أمراض الدم، وهذا المرض هو الثلاسيميا، ويسمى أيضا بأنيميا البحر الأبيض المتوسط، لأن منشأ المرض كان في حوض البحر الأبيض المتوسط. ممكن بعضكم يتساءل عن إيش هو الثلاسيميا؟ هو اضطراب وراثي يحدث لخلايا الدم، حيث تنخفض فيه نسبة الهيموغلوبين عن المعدل الطبيعي، والهيموغلوبين هو المكون الأساسي لكريات الدم الحمراء والناقل للأكسجين، وتبعا لهذا الشيء يحصل انخفاض لمستوى الأكسجين في الدم. والآن راح نتعرف على أنواع الثلاسيميا. تعتمد هذه الأنواع على التالي: الجزء المصاب من الهيموغلوبين ألفا أو بيتا، وشدة المرض. أول نوع ثلاسيميا ألفا، يتكون الهيموغلوبين من 4 سلاسل جينية من النوع ألفا، 2 من الأب و2 من الأم. ولما يصير خلل أو قصور في هذه السلاسل ينتج ما يسمى ثلاسيميا ألفا. عند حدوث خلل في سلسلة واحدة يعد الشخص حاملا للجين المصاب وبدون أعراض ظاهرة، وعند حدوث خلل في سلسلتين يعاني الشخص الحامل لهذه الجينات من أعراض بسيطة ممكن ما تظهر، ولكن ممكن نكتشفها من خلال فحص الدم. وعند حدوث خلل في 3 سلاسل يكون هناك فقر دم شديد، وتتراوح الأعراض بين المتوسطة والشديدة، وممكن يصاب المصاب بتضخم في الطحال وتشوه في العظام. وعند حدوث خلل في 4 سلاسل يتسبب في وفاة الجنين قبل الولادة أو بعد الولادة مباشرة. وثاني نوع ثلاسيميا بيتا، يتكون الهيموغلوبين من سلسلتين من النوع بيتا، تورث كل سلسلة من أحد الأبوين. لما يصير خلل أو قصور في هذه السلاسل ينتج ما يسمى ثلاسيميا بيتا. عند حدوث خلل في سلسلة واحدة، الثلاسيميا الصغرى، لا يعاني المصاب بأعراض ظاهرة سوى فقر دم بسيط يظهر أثناء التحاليل الروتينية للدم، ويحتاج المصاب لنقل الدم ليتمكن من الحياة بشكل طبيعي. عند حدوث خلل في سلسلتين، الثلاسيميا الكبرى، يعاني المصاب أعراض فقر دم شديدة وتشوها في العظام وتضخما في الطحال، ويكون بحاجة إلى نقل الدم بشكل منتظم عشان يتمكن من الحياة بشكل طبيعي. ولا تظهر هذه الأعراض عند ولادة الطفل، ولكن تبدأ في الظهور خلال العامين الأولين من العمر. ممكن بعضكم يتساءل عن سبب الثلاسيميا. يحدث بسبب خلل جيني يؤثر في عملية إنتاج الهيموغلوبين، وينتقل هذا الخلل وراثيا من الآباء إلى الأبناء. وننتقل الآن إلى أعراض الثلاسيميا. تعتمد على نوع وشدة المرض، فبعض الأطفال تظهر لديهم الأعراض منذ الولادة، وبعضهم تظهر عليهم الأعراض خلال العامين الأولين من العمر، وممكن ما تظهر الأعراض لدى الحاملين للمرض اللي هم المصابين باضطرابات في جين واحد. ومن أهم الأعراض الإحساس بالتعب والضعف العام، وشحوب وأصفرار في البشرة، وتغير لون البول إلى الداكن، وتأخر في النمو، وضيق في التنفس، وانتفاخ البطن، وتشوهات في العظام، والتعرض المتكرر للالتهابات. وممكن تتساءلوا الآن عن علاج الثلاسيميا. علاج مرض الثلاسيميا يعتمد على نوع الثلاسيميا وشدته، كما أن علاج الحالات المعتدلة إلى الحادة يشمل ما يلي: نقل الدم. نقل خلايا الدم الحمراء بطريقة متكررة هي العلاج الرئيسي للأشخاص الذين لديهم الثلاسيميا المعتدلة أو الشديدة. وزرع الخلايا الجذعية أو زرع نخاع العظام. يمكن استخدام عملية زرع الخلايا الجذعية لعلاج الثلاسيميا الشديدة. وعلاج تكدس الحديد. يقوم الأطباء بإزالة الحديد الزائد من الجسم، وقد يلجأ بعضهم لاستخدام بعض الأدوية لعلاج تكدس الحديد. قد يكون دواء سائلا يعطى ببطء تحت الجلد، أو أحد أنواع حبوب منع الحمل. ويتساءل الكثير من الأشخاص عن طريقة للوقاية من الثلاسيميا. الثلاسيميا هو مرض وراثي ما نقدر نمنع حدوثه أو الوقاية منه، وفي حالة إذا كان الشخص مصابا أو حاملا للمرض فمن الأفضل التوجه إلى طبيب متخصص في الأمراض الوراثية. وضعت وزارة الصحة السعودية بعض الإرشادات لمصابين الثلاسيميا، وهي: تجنب تناول أقراص الحديد والفيتامينات أو غيرها من المكملات الغذائية التي تحتوي على الحديد بدون إشراف طبيب، وتناول الغذاء الصحي المتوازن. وقد ينصح بأخذ حمض الفوليك لمساعدة الجسم على إنتاج خلايا الدم الحمراء، بالإضافة إلى تناول الكالسيوم وفيتامين د للحفاظ على صحة العظام.
والعناية بالنظافة الشخصية لتجنب الإصابة بالعدوى، خاصة في الحالات التي قامت باستئصال الطحال. والحرص على أخذ اللقاحات مثل لقاح الإنفلونزا السنوي وغيره لمنع العدوى. نصيحة: للحد من انتقال مرض الثلاسيميا للأبناء، ينصح بإجراء الفحص الطبي الشامل قبل الزواج، حيث يمكن معرفة احتمال وجود جينات مصابة بالمرض لدى الرجل أو المرأة. وبكذا وصلنا للنهاية. أتمنى تحطوا لايك إذا استفدتم من المعلومات، وتشاركوها مع الأشخاص اللي تعرفوهم، تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس الإشعارات عشان تستفيدوا أكثر. ولا تنسوا تتابعوا حسابات تقاسم في مواقع التواصل الاجتماعي.